السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ما زال الرد متواصلا على الصهاينة التوانسة والصهاينة المراكشيين في قضية يعني مطالبتهم ببعض الأراضي الجزائرية. أنا نقول لهم باللي الأراضي الجزائرية أولا حددتها الأمم المتحدة وحددتها يعني المواثيق الدولية والقوانين الدولية. ثانيا حددتها الثورة الجزائرية، وحددتها الاتفاقيات ما بين الجزائر وما بين محمية اليهود مراكش، وحددها خط شار وموريس. يعني فرنسا لما أرادت أن تحمي محميتها تونس ومحميتها مراكش، وش دارت خط شار وموريس، يعني دارت خطوط مكهربة وملغمة بالقنابل. لماذا؟ جلست مع الخونة التوانسة، يعني الطواغيت الذين كانوا يحكمون التوانسة والطواغيت الذين كانوا يحكمون محمية يهود مراكش، ودارت معهم اتفاقية. قال باللي يا ودي انتم راكم طالبين الحماية من هذه الثورة الجزائرية. قال واه. قال واش هو الحل؟ قال ديري لنا مشروع، احنا هذو كسروا لنا رصاننا وراهم يحوسونا نعاونوهم، وحنا ما ناش باغيين الحرب. هذو ناس تاع مشاكل وناس نتاع ما على باليش نتاع قتال ونتاع دم ونتاع ارهاب، فلاقة ديري لنا حل. قالت لهم فرنسا سهل، انا غادي ندير لكم هذه الخطوط المكهربة والملغمة باش نقطع الامدادات او عن الثوار، وكذلك انتم تتهنوا منهم ما يولوش يجوا عندكم وقع. فدارت هذيك الخطوط، ولكن في نفس الوقت هذيك الخطوط كانت محددة. يعني قال بل وين راهي حدودكم؟ فرنسا سقسات محميتها تونس، قال وين راهي حدودكم؟ قال راهي حدودنا راهي هنا. وسقسات محمية اليهود، قال حدودكم وين كاينة هنا؟ قال المشروع هذا يبدا منا يعني من هذه الخطوط تبدا اراضيكم، وتبدا الاراضي الجزائريه اللي غادي تولي اراضي فرنسيه، خاطش هي كان طامعه باش تولي فرنسيه، يعني ما كاش دايرتنا بلي احنا غادي نغلبوها. ولذلك نتوما روحوا عندهم فرنسا وقولوا لها بلي يا ودي راهم الجزائريين